ام حميدة ما تقولي لي شنو سالفتك؟ شو يوميا تجين للدوام عيونك حمر؟ شنو ما تنامين؟ اوف لا تفتقين جروحي. ليش خير حبيبتي؟ صار تقريبا سنة ما نايمة مثل الأوادم. أبو حميدة شوخرة بشكل مو طبيعي. خلي قطن بذانك. جربته وما فاد. يعني الشخيرة هالشكل قوي؟ خلي أحكي لك السالفة باختصار. من يجي الليل وأبو حميدة يقرر ينام، هنا تبدأ المصيبة. وأنا ظل لازمة واجب للصبح، بحيث البيت يقوم يهتز من قاعة. مرة جبت مقياس مال زلازل وقست النتيجة قرالي درجتين، يعني زلزال صغيرون. خطية جوارين الآمنين من ورا شخير أبو حميدة كلهم عرضوا بيوتهم للبيع، بس ما حد اشتراهن. لا عاد الله يعينك على هالمصيبة. الناس تنام على أصوات موسيقى وانت على صوت سونام يا أبو حميدة. ألف رحمة على والديك، انطيتيني فكرة. سوي لي إجازة زمنية أني رايحة. هسه ما بقى غير بس أجرب الجهاز.